Hello my friends, how are you today? كيفكن اليوم؟ I hope that you're all happy، كلكن مبسوطين and excited ومتحمسين حتى نتعلم مع بعض. زياد is still sick. زياد بعده ساخن، بعده مريض، منه معنا. He's taking medicine، عم ياخد دواء because he has a fever، عنده حرارة. زياد is sick, so we will study alone. رح ندرس أنا وياكم لحالنا. جاهزين؟ بس قبل خبروني وخلينا نتذكر مع بعض. How old are you؟ قديش عمرك؟ قديش عمرك؟ I am. إذا كان عمرك 7، 7، بتقول I am 7 years old. إذا عمرك 8، 8، بتقول I am 8 years old. What are your hobbies؟ شو هي هواياتك؟ شو هي هواياتك؟ فينا نقول I like horseback riding، بحب أنا أركب الأحصنة. أو I like planting، بحب أزرع. I like digging، في ناس بحبوا يحفروا ويزرعوا. I like playing the piano، بحب العزف على البيانو. أو I like dancing، بحب الرقص. في ناس بيرقصوا سالسا، في ناس بيرقصوا كتير أنواع غير. أنت شو بتحب؟ بتقول I like وحط هوايتك بآخر الجملة. زياد مش هون، رح ندرس مع بعض وبنرجع بنخبره بعدين شو درسنا. رح نكمل ال vowels اليوم، بعد عنا the letter U. انتو جاهزين؟ قبل ما نكمل خلينا نسمع لل song. Let's hear the song وبنرجع. What is this? This is a desk. D, d, desk. And what's that? That is a book. B, b, book, book. What is this? This is a pen. P, p, pen, pen. And what's that? That is a folder. F, f, folder. What is this? This is a rubber. R, r, rubber. And what's that? That is a bag. B, b, bag. ومثل ما حكينا قبل شوي، اليوم بدنا ناخد the letter U, the short sound of the letter U. U هو من ال vowels. تعالوا نتذكر سوا. عنا ال vowels the letter A, the letter E, the letter O, the letter U, the letter I. بعد عنا the letter U. اليوم رح ناخد short sound of the letter U. خلينا نكتبها بالأول. عنا capital U وعنا small u. Capital U منبلشها من فوق، ننزل مثل حفرة كبيرة، a big hole، ومنخلصها فوق. السمول u هي مثلها بس بين الخط النصاني والخط التحتاني، وبنعملها قاعدة صغيرة بالشكل التالي. فإذا the letter U، U مثل umbrella. تتذكروا umbrella شمسية. The letter U I pronounce it أ مثل umbrella، the short U. خلينا نشوف شو عنا صور على اللوح. منبلش بأول صورة. عندي nun. Nun يعني راهبة، راهبة. فإذا nun، نه، آ، نا، نه، nun، the letter U. بعدين عندي mug، كوب. Mug، كوب يلي بحط فيه مي سخنة أو شاي بشرب فيه. عندي mug، مه، آ، ما، ج، mug. عندي كمان cut، يقطع. Cut، يقطع. ك، آ، ك، ت. هون the letter C لفظتها ك، و ك، ت. Cut يعني يقطع. عندي هون run، يركض. Run، أ ر أ ر ن، run يعني يركض. The letter U. وعندي هون بالآخر hug يعني يضم، بيعبط يضم. Hug، ه أ ه ج، hug. فإذا the letter U كيف عم بلفظها أنا؟ Open your ears، اسمعوني منيح. Listen well. Nun، أ nun، mug، أ mug، cut، أ cut، run، أ run، hug، أ hug. لفظتها أ مثل كمان umbrella شمسية. بعد عندي صورتين، بهيدي الصورة عندي bug يعني حشرة، ب أ ب، bug حشرة. وهون عندي rug سجادة، rug ر أ ر، rug سجادة. فإذا عندي bug حشرة، rug سجادة. نرجع بنعيدهم سوا. ن أ نا ن، nun، nun راهبة. م أ ما ج، mug كوب. ك أ كا ت، cut يقطع. ر أ را ن، run يركض. ه، the letter H لفظتها هون، ه أ ه ج، hug يضم أو بيعبط. هون عندي ب أ ب ج، bug حشرة. أما السجادة فهي ر أ ر، rug سجادة. إذا بدنا نتهجى مع بعض خلينا نتهجي ونكتبهم هون. معكم ورقة وقلم؟ حضروا حالكم. إذا بدي أكتب أنا run، run يعني يركض، شو عم بلفظ بالأول؟ Open your ears, listen well، اسمعوني منيح. عم قول ر، the letter R عم بلفظها ر، بكتب the letter R. برجع عم بلفظ ر أ أ، the letter U. بيرجع عندي ن، run، the letter N. فإذا run، ر أ ر ن، run. كلمة تانية، إذا عندي bug، bug ب، the letter B. بيرجع عندي ب أ ب، the letter U. وج ج، صار عندي bug حشرة. بدي اياكم هلا ترجعوا تنسخون على الدفتر عندكم، اكتبون كلكم، اكتبوا كل كلمة وجربوا تتهجوا كل كلمة لحالكم، وتذكروا the letter U كيف عم بلفظها؟ أ مثل ن، nun، م، mug، ك، cut، ر، run، ه، hug، ب، bug، ر، rug سجادة. ما تنسون دربوا عليهم منيح. وهلا على السريع خلينا نعمل مراجعة لل short vowels يلي أخذناهم بالحلقات السابقة. عندي هون the letter O، top، top قمة، ت O to، top. عندي هون son، عندنا الأب والابن، س O س، son. عم قولها أنا short القصيرة، son. عندي هون dip، the letter I، إي، dip يغمس. وعندي هون dig، the letter كمان I لفظتها إي، dig يحفر. عندي هون beg يترجى، the letter E ب أ، beg يترجى. وهون the letter E كمان ب أ، bed سرير. عندي هلا the letter A أ، bat خفاش، و the letter A أ، ask يسأل. فإذا the letter A مثل a ask يسأل. The letter E مثل bed، a bed سرير. The letter O مثل top أعلى. The letter U مثل umbrella شمسية، a umbrella. The letter I مثل E يلي أخذناها بالكلمات التالية، مثل عندي هون dig، E dig يعني يحفر. ما تنسون vowels، 5 vowels أخذناهم short sound، رجعوا اكتبون على الدفتر وتدربوا عليهم. أنا برجع لكم بالفقرة التالية. Mother, father, sister, brother, aunt, uncle. Rami lives in a house near his school. He has a beautiful house. His mother makes sure the house is clean and tidy. She prepares food for Rami, his father, and his two sisters. Rami's sisters go to school every day. They read, write, run, and play. His father is a dentist. His mother is a doctor too. She helps patients get well. حبيتوا القصة؟ حضرتوها منيح؟ قصتنا بتحكي عن رامي، our friend رامي، وعائلته his family. طلعوا منيح، عنده his father بيو، his mother أمه، his two sisters إخواته الاثنين، ورامي. وين عايش رامي؟ Where does رامي live? He lives in a beautiful house، ببيت كتير حلو رائع، near his school، قريب على المدرسة تبعه. What does his mother do? شو بتعمل أمه؟ His mother prepares food، بتحضر الأكل، حضرت لهم الأكل حتى يجوا ياكلوا ويتغذوا. Does your mother prepare food? بتحضر أمك أكل؟ أمك بتحضر أكل؟ في كمان أوقات بينا اللي بيحضر الأكل. رامي أمه بتحضر الأكل لأنه بيو his father is a dentist. شو يعني dentist؟ طبيب أسنان، بيكون بالشغل، أمه بتجي وبتحضر الأكل. His father is a dentist، طبيب أسنان. His mother prepares the food، بتحضر الأكل. ومش بس هيك، his mother is a doctor too، كمان أمه طبيبة. She helps patients get well، بتساعد المرضى اللي بيجوا لعندها لحتى يتحسنوا، مثل زياد. مش قلنا نحن انه زياد has fever، عنده حرارة؟ He went to the doctor، راح عند الحكيم، راح عند الطبيب، وهلا عم ياخد medicine، he's taking medicine. وعنده his two sisters، بيروحوا كمان على المدرسة، they go to school. What do they do at school? شو بيعملوا بال school؟ They read, they write, they play. مثل ما رامي كمان بيروح على المدرسة، بيدرس وبيكتب، he studies at school. فإذا this is his family. حبيتون؟ His father a dentist, his mother a doctor, his two sisters اخواته الاثنين، ورامي. ما تنسون، لأنه بدنا نرجع نحضر الفيديو بالحلقة الجاية، وعندنا أسئلة كثيرة عن الفيديو. أنا هلأ بدي أترككم تسمعوا ل song كثير حلوة بتحبوها. أنا بدي ودعكم، بشوفكم بالحلقة المقبلة. Bye. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow too. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow too. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow too. Come and sing with me. Red, yellow, pink and green, purple, orange, blue. I can sing a rainbow, sing a rainbow.